شباب تالتة إعدادي أهلا بكم. معنا سؤال مهم هنا بيقول لي إذا كان بيان العلاقة هو 1 و3 2 و5 وكام 4 و3 فإن عين تمثل دالة مداها نقط. ركز معي في السؤال ده. هنا عندك المدى، خلي بالك ده طبعا اسمه مسقط أول ومسقط تاني، مسقط أول ومسقط تاني، مسقط أول ومسقط تاني أو س وصاد يعني. المدى باخد المسقط الثاني اللي هو عندك هنا 3 و5 و3، ده المدى خلاص. بس المجموعة مش بكرر. طب فين الإجابة الصح في الاختياري هنا اللي فيها 3 و5؟ هتلاقيها جيم. اشمعنى جيم؟ عشان هي فيها 3 و5 لكن مش متكررة، خلي بالك عشان في المجموعة مش بكرر. يبقى لو طلب منك المدى، ركز معايا في الحتة دي مهمة، لو طلب منك المدى باخد المسقط الثاني في الأزواج المرتب. أما لو قال لك عايز المجال باخد المسقط الأول اللي هو الواحد والتنين والأربعة، ده لو طلب منك المجال. أما المجال كنت أختار ألف، أما هو عايز المدى بختار المسقط الثاني. خلي بالك دي من المسائل المهمة في جبر تالتة إعدادي.